عليكم السلام. هذه الحلقة 115 من برنامج لحظات قرآنية، وعنوانها قبر النبي. الله سبحانه وتعالى يقول ردا على اعتقاد الجاهليين بخلود الأولياء بتوعهم، وكانوا يعبدون أولياء يعني بزعم أنها تقرب من الله زلفى كما جاء في أوائل سورة الزمر. فكانوا يعني يعتبرون أن هذه الأولياء تظل أحياء في قبورها. فربنا سبحانه وتعالى يقول: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت، يعني الكتاب لمحمد، فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ده الآية 35 و 34 و 35 من سورة الأنبياء. يعني كل نفس تذوق الموت، والموت اللي هو زي نفس الكلام، يعني أن يبلى الجسد وأن يتحول إلى تراب، وبين بعد كده الاستيقاظ يوم البعث يسري على الجميع. إذا ضد ما يقوله وما يعتقده الجاهلون بحياة الأولياء في قبورهم. وطبعا هذا لا يزال موجودا حتى اليوم، الجماعة اللي بيروحوا للحسين، واللي بيروحوا للسيدة زينب، واللي بيروحوا إلى قبر علي، واللي بيروحوا إلى قبر السيد البدوي، وبيعتقدوا بحياة الأولياء في قبورهم. ده القرآن بيرد عليهم مقدما: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت يا محمد فهم الخالدون. هنا السؤال: طيب اللي موجود ده فيما يسمى المسجد النبوي، هل هو قبر النبي؟ لا. النبي محمد عليه السلام لم يدفن في قبر، هو دفن في حجرة عائشة. ودي حجرة كانت السيدة عائشة عايشة فيها، بتنام فيها، بتصحى فيها، بتصلي فيها، بتستقبل صديقتها، بتتكلم، بتتطهر فيها. إذا دي حجرة، ما هياش قبر. إذا ما نقولش إن هو دفن في قبر. وبعدين إحنا هنا بقى بناخد الكلام ده، طبعا ده يعني ما حدث بعد نزول القرآن الكريم بيعتبر تاريخ، وتاريخ الحقائق فيه نسبية، يعني جايز يكون صح جايز يكون غلط، لكن ما هوش دين على الإطلاق. ابن هشام بيقول إيه بقى في السيرة بتاعته: فلما فرغ من جهاز رسول الله، يعني من تجهيزه يعني للدفن، يوم الثلاثاء وضع في سريره في بيته، وقد كان المسلمون اختلفوا في دفنه، فقال قائل ندفنه في مسجده، وقال قائل بل ندفنه مع أصحابه، فقال أبو بكر إن سمعت رسول الله يقول: ما قبض النبي إلا دفن حيث يقبض. فرفع فراش رسول الله توفى عليه فحفر له تحته، ثم دخل الناس على رسول الله عليه أرسالا، دخل رجال إلى آخره. يعني إذا دفن في الحجرة اللي مات فيها، اللي هي حجرة عائشة كما يقولون. و أحاديث كثيرة بهذا التواتر. والشيخ ابن هشام بيقول: لقد علم بالتواتر أنه عليه الصلاة والسلام دفن في حجرة عائشة التي كانت تختص بها شرقي المسجد في الزاوية القبلية من الحجرة، ثم دفن فيها أبو بكر إلى آخره. و في حديث ذكر البخاري، طبعا ده بقى بيدخل في التاريخ. مش تقول لي انت يا عم انت ضد البخاري وبتستشهد بيه، لا، ده هنا الكلام بقى في التاريخ اللي حدث بعد موت النبي. بيقول لك ان هو لما سقط عليهم الحائط في زمن الوليد بن عبد الملك. الوليد بن عبد الملك هو الذي بنى مسجد المدينة، واشترى بيوت أمهات النبي، أسف العظيم، أمهات المؤمنين. اشترى، كانت أمهات المؤمنين كانوا ماتوا من زمان، وفي حوالين المسجد بيوت كتيرة فاشتراها، وراح باني مسجد المدينة وسعوا. وواحد بيحكي بيقول لك: لما سقط عليهم الحائط في زمن الوليد بن عبد الملك أخذوا في بنائه فبنت لهم قدم، عظم قدم يعني، ففزعوا فظنوا أنه قدم النبي صلى الله عليه وسلم، فما وجدوا واحدا يعلم ذلك حتى قال لهم عروة: لا والله ما هي قدم النبي، ما هي إلا قدم عمر. طب واللي عرفك يا عروة بن الزبير؟ انت كنت شفت قدم النبي وقدم عمر؟ لكن اهم شيء ان هم لقيوا عظمة ساق، وخافوا لا تكون ديت هي الساق بتاعت النبي. فالشيخ عمر ابن عروة بن الزبير بن العوام قال لهم: لا يا اخوانا ما تزعلوش، ده تلاقيها ديت القدم بتاعت عمر.
يعني أهم شيء يستفاد من هذا إن تحولت أجساد النبي وأبو بكر وعمر إلى تراب وإلى عظام، وده نهاية كل البشر. وإن هو مش كان معروف بالظبط فين المكان اللي اندفن فيه هذا أو ذاك، لأن حجرة عائشة يعني بعد لما كل البيوت اتهدمت ما تعرفش بالظبط فين، الموضوع ساح في بعضه إلى آخره. يعني الوليد بن عبد الملك حين تولى الخلافة سنة 86 شرع في بناء جامع دمشق، وكتب إلى نائبه أو واليه على المدينة اللي هو عمر بن عبد العزيز في الوقت ده أن يوسع في مسجد المدينة، فوسعوا ودخلت فيه بقى حجرات أمهات المؤمنين، ومن ضمنها حجرة عائشة. وما كانش حد مهتم بالظبط فين حجرة عائشة. بعد كده حصلت توسعات أخرى في عهد العباسيين، وتوسعات تانية إلى آخره. وفي الوقت ده لم تكن يعني قد حدث تقديس النبي. بعد كده لما جم قدسوا النبي قعد قال لك فين بقى المكان بتاعه، تاتا تاتا خطوة مش عارف ايه، قاعد اقول انا بس هو هنا ولا قبر. وقابوا قبرا اللي هو الرجس من عمل الشيطان. وحتى الآن بقى هذا المكان العشوائي يعتقدون أن النبي مدفون تحته، وهذا كله كذب. أحبتي، أهلا وسهلا بكم في قناة أهل القرآن وفي برنامجنا لحظات قرآنية، وندعوكم الاشتراك في القناة وإلى أن تقوموا بعمل شير ولايك على فيديوهاتنا. وأهلا بكم في موقع أهل القرآن، ففيه ما تطلبون من إجابات. وعليكم السلام.